هاد الطريقة هذه كتجي اللحيمه بها زوينه. غادي ندير شوية ديال المليحه. بالنسبة للحم، فهذه اللحيمه ديال الغنمي غادي نفورها في الكسكاس ومن بعد غادي نديرها شوية في الفران غير هكا تشمع. عندي شوية ديال الكمون، القياس ديال العطريه على حسب الكمية ديال اللحم، وغادي ندير شوية ديال القزبر حبوب اللي مدقوق، حتى هو تيعطي واحد اللذة الغنمي زوينة بزاف، كيجي لذيذ. دريسات ديال الثومه صاينين على حسب الكمية ديال اللحم. فهنا عندي واحد 5 ديال الضروس كبار وجوج وريقات ديال سيدنا موسى. ما غندير لا زيت لا يدام لا حتى شي حاجة، لان اللحيمه ديال الغنمي راه فيها ليدام ديالها. وملي غادي نجي هكا ندخلها للفريان غندير لها واحد شوية ديال الزبدة باش ما كتجيش ناشفة. والبرمه راه عندي كتسخن. هنايا درتها في الكسكاس، نديها للبرمه. بالنسبة للطياب ديال اللحم فعلى حسب الفتاوه ديالو، غير تقلبوا اللحم بيديكم وتشوفوها طايبه كتزولوا. غادي نرافق بخضر sautées، شوية ديال الخيزو، شوية ديال اللوبيا الخضراء، وشوية ديال البطاطا قريعه، وهنايا درت شوية ديال الفليفله خضراء وحمراء. بالنسبة لهادو كاملين ستفتهم في الكسكاس ودرتهم يفوروا هكا، ماشي تيهبطوا. والتقطاع كيتقطع شوية كبيبر، ما كيتقطعش صغير، وخصهم يبقاو قابطين راسهم شوية باش نسوطيو. غادي نسوطي هاد الخضيره هادي، شوية ديال زويته بلديه، شوية ديال الزبدة، شوية ديال الثومه محكوكه مليحة، شوية ديال الابزار، معدنوس، شوية ديال الزعتر، كيعطي واحد المذاق زوين بزاف. صافي ما تكثروش العطريه. وهنايا غندير نفس الطريقة، غنبقى نسوطي خضيره بخضيره بنفس الطريقة. يعني في الاول غندير شوية ديال القريعه وغندي فيها ونجيب حتى تحمر واحد شوية، تسوطا واحد شوية، نهزها ونعاود نفس الطريقة للبطاطا والقرعه واللوبيا الخضراء، وحتى الفليفله راه عندي مفوره شي شوية باش غير ندي ونجيب فيها. هانتوما غير تشوفوها تقلات واحد شوية تعاودوا ديروا نفس الطريقة الخضيره الاخرى غادي نديرها هكا. هنايا راه خليتها في الكسكاس كتفور، تقريبا خدات معايا شي ساعة د المكانة. هذه غير الزبدة كان معسها بيدي درتها pommade باش نديرها من الفوق بحال هكا، ما غنزيد لا عطريه لا حتى شي حاجة، لان راه طايبه فيها التويمه وطايبه القزبور والكمون، يعني ما غنزيد لها حتى شي حاجة. الفران سخون، غندخلها 10 دقائق ما تفوتهاش باش ما تقصحش اللحيمه، غير كما كنقولوا كتشمع هكا ولا كتخلع واحد شوية. هانتوما شوف، ندخلها غير واحد شوية للفران ونتلاقاو في التقديم. نتلاقى بكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.